سعاد انا صاحبه انايا والصح. وهذه يا سيدي راه شريفيه، تخيل هذه يا سيدي شريفيه وكتضرب هي الفال لعباد الله وكتحيد لك العكس وتجيب لك الحبيب وتجيب لك، شوف. اش غنحيد لك في هاد التباطيل كاع؟ اش غنحيد لك كاع؟ هذه يا سيدي راه شريفيه بنت تيم مرت رجال الله، تخيل هذه تهي مرت رجال الله، اسميتها الشريفة ليلى. بحال هادشي يجب القضاء عليه، هاد الشعوذة هادي ما خداماش. هذا ليس هادشي ما تيزيدش بالمجتمع لقدام. هذه سكيريه، هذه سكيريه مخرمزاها، ما قرات ما والو، ما يمكنش تجي للتيك توك بدات تنصب على الجالية المغربية. واش حنا ولينا حيط قصير اللي جاي ينصب علينا؟ راه سمعتي ما غتخسرش سميتك، غنجيك من الاخر. اذا الدولة خاصها تدخل، تبدا تشد بحال هادو قبل ما يجي شي فلان يدوي عليهم. هادو خصهم يعيطوا لهم ويشدوهم، ما كاينش، لان هذه وجهها، شوف وجه الشر. سمع هي اصلا شنو كتقول، سمع. قم فيا كتسالوا شي حاجة نعطيها لكم، انا حره، هي حره. سالينا. مني كان عندي الراجل الباب، انا ما كنتش كنخرج، ديما نخرج كنشرب في داري، انا كنشرب في الدار، عندي راجلي، ما عنديش راجل. انسي كيطلعوا حتى كيعمروا الراس مزيان، تيطلعوا حتى كيعمروا الراس مزيان، عاد كيطلعوا ينصبوا على عباد الله. فواش التيك توك ولا صافي كلشي غيولي نصاب تما؟ ما يمكنش، ما يمكنش. هذه كدير شوافه جالسة تما، ها اللي تيبيع الخواتم ديال السحور، ها اللي تيبيع الفيران، ها اللي تيبيع التصاور ديال عباد الله، كل ها العطار، ولا عندنا العطار في التيك توك. السي الشينوا راه ما داروش التيك توك لهادشي، هذاك ال plateforme ديال التيك توك ما دارش لهادشي. الشعب الوحيد اللي كيمشي اي بلاصة كيديروها اما يصنعوها الامريكان ولا الشينوا كيمشي ينصب فيها. الشعب الوحيد اللي عنده النصب في الدماغ، وهذا الشيء خاصو يحيد، لان الا كانت نصابه هي كتشرب ما تجيش هذا الشيء. شوف، وهادو ما تيعرفوش ان هذا الشيء ديال السلوكه تيتبارطاجا، فما تجيش تعلن لينا ان هي كتفسد وكتشرب. سمعوا شنو كتعلن، هذه تعلن على الفساد ديالها، فهذه نصابه. انا تنقول عليها هذه نصابه، هذه ما بنت رجال الله، ما هذه ما عندها حتى علاقة، هذه ما تتعرف، هذه مجنوبه. غادي تلقى الجنابة ديالها مجنوبه شي 40 عام، هذه مجنوبه، مجنوبه، هذه مجنوبه. عرفت شنو هي مجنوبه؟ ومجنوبه ما تتعرفش تحيد لا جنابه لا والو. تسولها الصبح شحال في من ركعة والله ما تعرف. فكيفاش هذه كدير القبول؟ كيفاش هذه كتشرب تتكمي تدير؟ هذه هي المراة المغربية، واش هذه هي المراة المغربية؟ فاذا هادو خصهم يتحاربوا، هاد الناس هادو خصهم، هادو دخلاء على المغرب، هادو دخلاء اصلا على الجنس المغربي. حنا الجنس المغربي ما كناش كنعرفوا عليه هادشي، هادو دخلاء على المغاربة، هادو ما غادي يخرجوا على المغرب من هنا لقدام. المغرب غادي في واحد الطريق زوينة، هادو ما غادي يفونديو بالمغرب. انا غندير لك شباطه ب 5000 درهم. فالمغرب خاصو ينوض لهاد القضية ويعرف ان هادو تيبروفوكيو الناس اللي خدامين حلال، هادو تيبروفوكيو بواحد الطريقة indirecte، الناس اللي خدامين حلال تيبروفوكيوهم هادو. فلا يعقل انها تدخل في live 2000 درهم ولا 3000 درهم. شوافه دايرة شوافه كتدخل 300 اورو النهار ولا 400 اورو. السكر الاناني صافي، هادشي اللي كاين. خلاو على المان، das ist ungerecht. هادشي ما تيدخلش، هادشي ماشي منطقي، هادشي ماشي منطقي. وحنا بغينا نرجعوا للمنطق، اللي تيخدم على شي حاجة يكسبها. اما هاد الشوافات وهاد السحاره وهاد النصب والاحتيال، راه المغاربة الا جاو بغاو ينصبوا راه كلشي غيولي نصاب، ما غادي يبقى لا طبيب. الطبيب غادي يجلس يتفرج في هادي، غادي يسمعها دخلت 300,000 فرانك في النهار ولا 400,000 فرانك، راه ما غيخدمش. تباطيل ب 5000 درهم. راه لا ما فهموش الناس هاد المنطقة هذا اللي تندوي به، راه ما عمر المغرب ما غيزيد لقدام، راه كلشي غيولي نصب. ترى الهربه صاحبي جاية وحده كتنشر فسادها وتنشر سميتو، وتجي كتقول لك انا كنشرب كندير كلشي ولكن كنحيد لك العكس. تخيل. جلي ما كاينش اللي يحكم فيا وما كاينش اللي غيتدخل فيا. ندير حتى 10 الرجال، انا ندير 100 راجل، انا سوقهم فيا. ايوا علاش الرجالة لا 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 ومرت الراجل ايه؟ ما بغاتش تشدوش هادو، قطعوا الويفي. اجي انت يا داك اللي داير فيها تصويرتي. قطعوا الويفي على المغرب، ما خدامش الانترنت في المغرب، ما قطعوا الويفي، حيدوا الويفي. حنا سيدي ما تبدلوا لنا، قطعوا الويفي، خلي مو بنادم تما داير بحالك نهار كامل هو مبوخ كيضرب في جواناته. حيدوا الويفي، ما المغرب ما خدامش ليه الويفي، ما خدامش ليه، حيدوا، قطعوا، قطع قطع، عيط للروسيا ولا ما طلع عطينا الويفي، قطع قطع الحزاق، ما عندنا ما نديروا بالويفي صافي. الناس خلي الويفي للالمان. خدموا به مشاريع سميتو، خلي فرنسا، خلي اقطع اقطع الويفي، اقطع، خلي الناس اللي لاباس عليها باش ما يتقلقوش، خلي الناس اللي لاباس عليها هادو حيدوا عليهم الويفي. ان كان الباطل زهوقا. ولا ديروا الويفي، ديروا ليها سميتو، وحيدوا على الزروالي، تا هو راه غيكلخنا. حيدوا الويفي على الزروالي، الناس ديال فرنسا حيدوا الويفي على الزروالي. وفراسكم واحد القضية وليداتي، انا نقول لكم كل شيء. اسلوب، واش هادي مرا هادي دابا هادي تجلس مع هادي دابا مرا هادي دابا تجلس مع، واش هذا اسلوب دروك هذا؟ واش دابا هذا اسلوب؟ بالله عليك دابا هذا اسلوب؟ دابا هادي مرا. وما طلعش عليا ال buzz وما غتصور والو، فهمني؟ بقيتي لي عاد تا تا تا. دابا هادي نصنفوها حتى هي، تا هما عاطينا la carte nationale دايرين فيها امراة، امراة féminine ياك. سمع مرت الراجل اللي كتخوني راجلك. راه سكرانه، راه تطلع سكرانه باش تستبرك، كتطلع سكرانه. سير انت بقى تصلي، بقى تصلي، بقى تصلي. غادي فين؟ غادي الجامع. منين جاي؟ الجامع. فين غادي؟ الجامع. ولكن هذيك هي الطريق اللي غادي تنفعك، والله هذيك هي الطريق اللي غادي تسلكك، واخا ضحكنا بها ولكن هذيك هي الطريق اللي غتسلكك. سير اخويا الله يخليك ديما غادي للجامع وجاي، راك احسن من بزاف ديال الناس. اسمعي ليا، عرفتي اللي مشى معاك؟ هادو راه ما كانوش اصاحبي في واحد الوقيته في المغرب، هادشي راه ما كانش، اما كانوش، راه المغاربة راه كان واحد الجنس لطيف وظريف وكتيح. اخوان حنا راه كنا كنحشموا اصاحبي، راه ال génétique ديال المغاربة تبدل. واش اللي متفق معايا الله يستر عليكم في هذه القضية ديال ال génétique ديال المغاربة تبدل، يكتب لينا واحد الله يرحم الوالدين. راه الجينات ديال المغاربة تبدلوا، حتى المغاربة راه كانوا رجال ما تيرضاو يديروا هكا، ما تيرضاو يصوروا عيالاتهم، ما تيرضاو يطلعوا يبانوا. ما الجيران، جيران ما تسمعناش. واش الجيران ابا كيتناقشها مع امك ولا انا لينا اسكت اسكت غيسمعونا الجيران ولا حتى هادو منين جاو هادو؟ راه جينات المغاربة راه تبدلوا اصاحبي، راه جينات المغاربة تبدلوا، راه مشكل كبير هذا. راه ما بقينا وحنا عايشين مع الكوار والكوار ما ولينا ما فاهمينش هادشي، وعايشين مع النصارى وما فاهمينش هادشي ديال هادي. خارجه دايرة لك في السنان، مصايبه سنانها وهادي، تخرج تعلن على الفساد، تدخل 3000 و 3000 درهم 4000 درهم في النهار وتمشي في حالات. وراه الحماق هذا، راه الحماق، راه الناس ما بقاتش راضية على هادشي. راه شكرا لاي واحد تيبارطاجي الفكرة، راه والله تا كدير واحد الخير سوف تجازى عليه، يا في صحتك يا في ولادك يا في، لان هادشي هذا تغيير المنكر. هادو راه ما كيدوي عليهم تا، ما يقدر يدوي عليهم تا واحد. كاينين بعض الاقلاء الله يرحم لهم الوالدين، انا ما شفتهمش، ولكن 100% غيكونوا ناس تا هما ما باغينش هادشي. ولهذا هادو منين جاو هادو؟ يعني 40 عام ديال الجنابة واخا توضاي وتغسلي. تما ثاني كي كدير هنا، شوف ما تخلعوش. ها يوي كدير الكاله وندير الكاله، كتسالني شي حاجة نعطيها ليك تشربها كنشربو، كنشرب انا مبليه كوليزي بالشراب، انا كوليزي بالشراب. الله يعفو عليا ايوا وليداتي، مني هزيت هاد الحال هزيت مع البلية. هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. بغينا حنا نصليو الله يجعل سيدي ربي يعفو علينا، ولكن راه كنشرب وكنكمي وكندير الكاله وكدير القبول. ما بغيتيش اللي يفخذك، لا ما كتقلبش على شي واحد يفخذك، قوليش ليا وسمحوا لينا الاخوان. وكدير القبول، كدير هادشي كامل وتدير لك القبول. حتى هادو بعدا اللي تيعيط، والناس ديال الجالية اكثر هي الناس ديال، راه انا تنقولها ديما، كخص شي ناس ديال الجالية يصيفطوا من المغرب. هذه هي الحملة اللي غادي تجيب هنا لقدام، غنبداو نقلبوا على الناس ديال الجالية نصيفطوا من المغرب. حيت كاينين شي وحدين راه ما خاصهم يشدوا الاوراق، ما يعيشوا لا في فرنسا لا في اسبانيا ولا، خاصهم يراجعوا. هما اللي جابوا لنا الزروالي، هما اللي باقيين يدعموا الزروالي، هما اللي جابوا لنا هاد المشاكل كاملة السوشيال ميديا. وهو واحد الجالية خاصها تعاود فيها سميتو، نشدوا وراقهم ونعطيوهم لشي ناس مساكن باغيين يجيو لاوروبا يعيشوا، نعطيهم شي ناس مساكن بغا يجيو لاوروبا يعيشوا، بغا يخدموا على والديهم. ما خويا راه الحماق. واش لاحظتوا شكون اللي ولا تينصب على المغاربة؟ واش لاحظتوا شكون اللي ولا عنده الفلوس؟ وبالله عليك واش هادشي هذا؟ ما اش دير، اش دير دوك؟ اش دير اش دير اش تشوفي تتعيا وتشرب الشراب، اش دير بعد دابا؟ هذيك غادي تدوي عليها في نظرك انت، هذيك كيفاش غدوي عليها؟ واش شكون اللي ولا يقولب المغاربة ولا؟ تصومي غادا تموتي. داكشي اللي كناكلوه كنصدقوا منه في سبيل الله، كنعشروا على روسنا. راه مبلطه، راه ما كدوي، راه مبلطه، راه تا كدير الكال عاد كطلع على سميت وتعيطوا لها الناس وتيدير. راه يجب على السلطات في بعض المواقف، انا تنقولها بلا شكاية بلا لهم يحزنون، هذا الضحك على الذقون والتبزنيز، هذا هو التبزنيز ديال النصب والاحتيال اللي ولا جديد في المغرب. صافي، خاص هذا الشيء يتدرس بصح في البرلمان، واللي عنده محتوى بحال هكا يطلب الفلوس، يدير الشعوذه، الرقيه، ولا شي لعبه، يبدا يقول لهم انا تنبيع الكحل، ملي تتكحل بيه تتولي تشوف مزيان، كتولي تشوف الصبليون اش فيها لداخل. خاصهم هاد الناس يتشدوا.